بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير المرسلين. إخواني أخواتي، أهلا بكم. دخلت لواحد المتجر هنا ديال السي في اس، وفيه هانتوما كتشوفوا السي او. هانتوما السي اوات لعلك ترضى. انت السي او، لكن هاد السي اوات ما كيديروا والو بالنسبه هاد البرد هاد السي اوات كلهم ما كيديروا حتى شي حاجه. كلشي هادشي اللي كيقول لك ديال البرد وهاد كاين نايكوي، كاين نايت تايم، كاين ما كيديروا حتى شي حاجه. هاد السيئوات ما كيديروا حتى شي حاجه غير تخسر الفلوس. يعني كتجربناهم شحال من مره وما كاين حتى شي حاجه، يعني ما والو. على شنو اللي بغيت نهضر عليه هنا اليوم، وهو هاد الفانيد، هاد الحلوى اللي كيصاوبوها بحال هاوس، بحال هادي فيها اش فيها، صاوبينها من شي اعشاب. شتي كاينه هادي، كاينه هادي كنت صاوبتها في الدار، ولكن كنت صاوبت انايا السيرو ديالها. هذا سميتها الالدبائي. كتشريو الالدبائي وكتصاوبوه، راه ساهل ماهل بالنسبه لكم ولوليداتكم. هذا مزيان بزاف، احسن من السيرو هذا، عقلوا عليه الالدبائي. اش كاين ثاني؟ هانتوما كتشوفوا، هانتوما كاين هادو، هانتوما كاين ليمون مانت. هانتوما غنقلب الكاميرا باش تشوفوا معايا مزيان. انا كما قلت لكم، هانتوما شوفوا هاد بحال هارس. شوف هادشي من الناس مصوب. شوف هادي شناهي؟ هادي ايش ناسيه؟ هادي ناسيه مزيانه حتى هي. كاين هذا، عرفتو هذا شنو هو؟ هذا نعناع. كاين هاد الاعشاب، ولكن هاد المسائل تقدروا تصاوبوهم نتوما راسكم. واش بغيتكم تصاوبوا اليوم، كاينه واحد الحاجه بحال هادو نيت، ولكن ما كتباعش هنا. علاش؟ لانها غاليه. كتلقاها اونلاين ولا كتلقاها في شي ماتاجر اخرى. شنو هي؟ وهو نفس الشيء، ولكن مصاوبينو من مريوت. الا دخلتو لامازون وقلبتو على سميت مريوت بالانجليزيه وهي هوي هوند، غادي تلقاو هاد بحال هولس ديال الكحبه اللي كيصلح، وتقدروا تصاوبوه راسكم. وغنوريكم الطريقه كيفاش كتصاوبوه. مريوت موجوده، سيروا جمعوها. وهانتوما شوفوا ثاني، هادشي مزيان ماشي ما مزيانش، ولكن الا صاوبتوه نتوما ديالكم راسكم ما كيطلع رخيص وكيبقى بزاف، والعائله كلها كتستافد منه، وما فيه حتى شي مضافات ما والو. المهم انا غادي نوريكم كيفاش تصاوبوه، ساهل ماهل. نتوما هولس تقدروا تصاوبوها في ليو والعسل وواحد معلقه ديال العصير الحامض، صافي، والماء صافي. انا غنوريكم الطريقه باش تصاوبوا هاد الناس اللي كيقولوا لكم بلاتي. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير المرسلين. إخواني أخواتي، أهلا بكم. في هذا الفيديو القصير غادي نوريكم كيفاش تصاوبوا بحال هولس، واحد الحلوى اللي كتمصوها ديال الكحبه وديال هاد البرد، وكتصاوبوها من مريوت. وهذوك الناس اللي كيقولوا مريوت خطا ومريوت ما باقي الان ما جابوش لينا واحد الدليل علاش هاد مريوت خطا. هي اي حاجه كتكثر منها، لا كلتي كيلو ديال المريوت غادي تموت. كلتي اي حاجه، الشيبه اللي درتي منها بزاف راه سامه حتى هي. ولكن المهم هذا ماشي هو الموضوع. موضوعنا اليوم وهو كيفاش تصاوب حلوى كتمص بحال هولس، ولكن ديال المريوت. المريوت موجوده في المغرب وفي اي مكان. تكون ناشفه كامه. مريوت هذا تكون ناشفه كامه. غادي ديروا واحد 2 كيسان
ولا كاس ونص ديال المغريوت كامه مع جوج كيسان ديال الماء، وغتخليوها طيب، غتخليوها طيب واحد تغلى فوق الماء واحد 25 دقيقه. غادي تصفيوها، مني غتصفيوها غتحيدوا هذاك المغيوت وغتخليو غير الماء اللي حصلتوا عليه، ومن بعد سيدي غادي تزيدوا عليه كاسين ديال العسل، وغادي تزيدوا عليه واحد 2 عواشق ديال الحامض ليمون، 2 عواشقات 3 عواشقات تزيدوا عليه، وغتزيدوا شويه ديال السكر، وغادي تخليوه يطبخ، غتخليوه يطبخ تيبان لكم بدا كيعقاد. مني غادي يبدا يعقاد غطفيو عليه وغتبقاو تشوفوه باش ما يلصقش. الا لصق ما غاديش تحيد لكم على، خاصكم تبقاو مراقبينو، وغتجيبوا واحد اللاطه وغتمسحوها وغتكبوه في هذيك اللاطه، ومني غتكبوه في اللاطه غادي تديروا واحد مكعبات صغيره، مكعبات ولا بيات صغار ولا كويرات صغار، وغادي ديروها وغتقطعوهم تخليهم يبردوا، وترشوهم بسميتو يكونوا باقيين ما بردوا، غادي ترشوهم بشويه ديال السكر باش هما غادي يجيو. هو هاد الحلوه كيقولوا لها سويت بيتر، كيقولوا لها الحلوه المره، ولكن راها مزيانه بزاف للسعال، واحسن شيء مزيانه للبلغم اللي كيتنخم، هذوك التناخم وهذا البلغم مزيانه ليه بزاف. وانتم ديروها وراه ساهله، وراه ما غتخسروا عليها حتى شي حاجه، والطريقه حتى هي ساهله، وراه كيصاوبوها الناس هنا باقيين كيصاوبوها في ديورهم لولادهم، حيت ما بقاش كتباع بزاف لان الشركات ديال الدواء سيطرت على كل شيء، ولكن بعض الناس باقين واخدينها هنا كعاده. وهذا ما بغيت نشارك معكم. هانتوما شوفوا هاد الستاتو ديال بوسطن. بغيت نشارك معكم هاد الوصفه ديال الكحبه وديال البلغم، ديروها وما غاديش تندموا عليها. واللي باقي كيقول لي بان الطبيب ولا فلان الفلاني قال لنا بان مغيوت راها ما مزياناش، يجيب لنا الدليل، وانا جبت لكم الدليل في الفيديو ديالي، وجبت لكم كبريات الشركات ديال الدواء هنايا والاطباء اللي هضروا على مغيوت بانها صحيه، وكنتحدى اي واحد فيكم يجيب لي شي دليل بان مغيوت سامه وما خصهاش، كون كانت ما خصهاش تستعمل، والله ما تلقاش هاد الحلوى ديال المغيوت كتلقاها كتباع هنايا، وما تلقاش مستقطعات ديال المغيوت كيديروها الناس في نيفهم وكيديروها في الماء وكيشربوها. المهم هذا مكان، وغادي نخليكم، خاصني نرجع نمشي نخدم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.